خبرية المصارف. خي المصارف ومصرف لبنان هن المكنة يلي كانت تجيب المصريات من برا بأي ثمن وتضخها جوا الناس تفكر حالها غنية وتروح تستورد. هاي المكنة تعطلت. مصرف لبنان إدارة عامة، لو منن عاجزين هودي اللي بالسلطة ما كان موظف مثل رياض سلامة بيصير هو الساحر يلي بلاه ما بيصير شيء. هيدا دليل إضافي على عجزهم. وبالتالي نحن تعاملنا مع المصارف فيها ناس شباب مثلكم، هودي عندهم كفاءات. لما عم بقول توزيع خسائر بدنا كمان نحافظ على هالخبرات قد ما هي، مش قصة فش خلق. نحن اليوم مش جايين نشبت ونصفي حسابات. المصارف ايه في خسائر هيلي ما فيكم هاي الخسائر عند مين؟ في ناس سرقوا هدول بيتلاحقوا اكيد، مش هون القصة. بس هودي اللي سرقوا المصريات بدنا نسدهم شو حاطينهم هن على الرف ناطرين تروحوا تجيبون من الرف؟ يعني هيك فكركم انتم؟ هيدي المصارف في ناس حاطه مصرياتها فيها، في ناس بتديني، في مؤسسات بتفلس. توزيع عادل وهادف للخسائر. ثالث شيء الاي ام اف. رح كل شغله يا محلى صندوق النقد قدام هاو، لانه صندوق النقد خصم بس بيفهموا. اسوأ شيء الواحد يتعامل مع ناس ما فاهمين شيء. اسوأ شيء صندوق النقد باخر تقرير قال انه لابد من وضع تراتبيه بين الدائنين، يعني مصريات الناس، كما يحصل في حالات تصفية وإفلاس المصارف. يعني اللي معه قرشين هيدا عملوا له تغطية، واللي معه أكثر أي نسبة، ومؤسسة ضمان الودائع يلي ما بتضمن إلا 5 ملايين ليرة هي تجليطها. وقالوا بفقرة تانية إنه المؤسسات يلي بتأدي دور وظيفي حيوي systemic vital functions هيدول بدكم تحصنوهم. يعني هالكم مستشفى، هالكم معمل، هودي مش بيطيروا بالتفليسة كيف ما كان. هيدا صندوق النقد. نحن جماعتنا عنا محمد شقير يلا 250 مليون دولار بتمروا. يا محلى صندوق النقد قدام المهبيل، يا محلى. طيب معلش لوضح كم شغله. هيدي قصه استفتاء واسترجاع والى اخره، هيدي امور بتستدعي يكون في سلطه مقتدره وعندها ضمن اسباب شرعيتها القيام بهذا الشيء. هيدا مش موجود اليوم، وبالتالي هذا مش مطروح. عمليا هيدا المطالبه فيه بيكون الواحد مش فهمان شو عم بيصير. واحد. اثنين، مساله يلي اثيرت عن اخر سؤال عن الراسماليه. يا اخوان الراسماليه كيف يعني؟ يعني الواحد بيكون معتقد مصدق انه هو هيديك الشغله وهالمصريات بخصوا ملكا خاصا ذلك الشخص. معتقد انه هو لما بيروح عم بيطلب انه صاحب المال يعطيه شغل. معتقد مقتنع مثل الديانه هيك تماما ذات الشيء. الرأسمالية هي جعل الناس يقتنعون بأنه من يمتلك المال يملك السلطة، وهي تماما مطابقة تماما للإيمان الأعمى الحرفي يلي ما فيه حس نقدي. إثارة الحس النقدي يلي بتخلي الواحد يشوف بالنظام الاقتصادي وبالقانوني وبطريقة استخدام الدين وبطريقة الانتظام المجتمعي أمر مؤبد. هيدي هي السلطة، هيدا الخضوع. لما قلت لكم بالأول إنه اللي مفكر إنه الدنيا طول عمرها هيك، اليوم قدامه بالتجربة عم بيبين إنه الدنيا ما بتضل مثل ما هي. هيدا السؤال عن الرأسمالية بأساسه. مسألة مقاومة وحزب الله. نعطي شوي طابع جامعي للنقاش. شو يعني مقاومة؟ امتى في مقاومة؟ بيصير في مقاومة لما الدولة بتنهزم وقسم من الناس بيرفضوا تقبل الهزيمة خلافا للأكترية وبيقاوموا. ولا ليش في مقاومة؟ المقاومة شو يعني؟ المقاومة هي رفض ما نتج عن الهزيمة
من قبل أقلية، لأنه إذا الأكثرية ما قبلوا بالهزيمة ما بيكون في هزيمة، بيكون في استمرار للصراع للمواجهة. وبالتالي المقاومة هي مواجهة للعدو الخارجي ومواجهة للسلطة الداخلية. كل المقاومات بالعالم هيك. نحن شو صار؟ نحن طبعا في ارتضاء بالهزيمة، ما كل التركيبة اجت بمطبخ واضح شو صار بالطائف، كيف صارت التركيبة، سقوط الاتحاد السوفيتي والامريكان كلنا بنعرفها. طيب اجت مقاومة بلشت مش حزب الله وبعدين حزب الله مش وقت طول. طيب وين المشكلة؟ المشكلة انه هذا الامر صار اسير التركيبة السياسية يلي ركبت بلبنان. طلعت هاي المقاومة شيعة وحزب الله اسمه واضح. نحن حتى لو حطوا لنا 6000 إشارة هن وغيرهم من أسمائهم لتيابهم للي بيحط فضة واللي بيحط ذهب وكل هالأخبار هاو، برجع بكرر لكم شغلة بتأمل تكون إلى معنى عند كل واحد. نحن هيدول ما منشوفهم هيك، نحن هودي منشوفهم مواطنين ومواطنات. نحن ما منشوفهم لا شيعة ولا موارنة ولا دروز ولا العدية كلها سوا. هودي عندهم مشكلة، هودي عندهم مشكلة كتير كبيرة، لأنه حطوا تضحيات كبيرة، عملوا إنجاز عسكري غير مسبوق، بس عندهم مشكلة رهيبة إنه هيدي مقاومة أفقها مسدود. عندهم مشكلة إنهم حاسين حالهم شيعة، نحن مش شايفينهم شيعة. وبالتالي لما بنقول دولة مدنية وهذه الدولة قررت عن مسؤولية، مش حكي على التلفزيون إن العدو الإسرائيلي وما بعرف شو، لا لا، إلها تبعات. قرار رهيب إنه بلد يقرر يكون بعداء مع بلد مثل إسرائيل اللي وراه كل المنظومة الإمبرية. قرار رهيب هذا، بالحكي هيني عم نحكي جد. وقتها هيدا بيؤدي لتبعات من أنظمة البناء. لكم لآخر لوين بيكونوا خزانات المازوت، لكيف التجديد العسكري، لكيف أنظمة المخابرات يلي بدنا نعملها برا. هيدا الحديث الجدي. ايه نحن عم نجي بنقول نهارتها لهؤلاء يلي معتبرين حالهم شيعة، شباب انحلت أزمتكم، لأنه نحن مسؤولين تجاهكم وعنكم. ما بقى في حزب مقاوم شيعي بكل وضوح.